لكن عمى بقلبك العمى، لهيك تظهري مع جورج، عم بتخونيني يا كلبة، عم بتخون. كم مرة قلت لك هيك تعملي فيي يا خاينة؟ لك تفه على اصلك، لك تفه على اللي بجيبك، لك تفه يلي بيظهر معك، هيك عم بتخونيني. وطي صوتك على صوت واطي، على صوت واطي بتنوجعي، وطي صوتك يا بعرة. لا خلص استاذ، ما بصير هيك، صوتك واصل لبرا. يا اخي شو بك انت؟ زي حسن يا عمي معقولة عم تضرب مرة؟ زي حسن مليخك بقبرك. يا عمي وين حقوق المرأة؟ استاذ عيب، في عالم بعدين مش حلوة بحقك وبحق المدام. شو بدك فينا انت خيي؟ كيف هيك مدام انت قبلانة هيك؟ اتركه اتركه اتركه، أنا سألته كيف تخانق هو وصاحبته وهو عم بيمثل لي شو صار، شو خصك تتدخل بالعالم؟ شي مرة حدا تدخل فيك أنت يا خي؟ اتركه. عفوا إذا هيك لا تواخذونا. لحظة، من أيمتى أنت waiter تتدخل بالزباين هيك؟ إذا بتريد اطلب لي المدير تبعك هلا هلا. اطلب المدير، اطلب المدير، بعد ناقص تحطوا سماعات على الطاولة، روح بسرعة اطلب المدير يلا.